الأصدقاء الأعزاء، الصديقات العزيزات في مصر وفي كل مكان، مساء الخير. شكرا لوزارة الثقافة والمجلس الأعلى للثقافة في مصر على هذه المبادرة. سأحاول قراءة قصيدتين من ديواني الأخير الذي صدر في القاهرة عن مؤسسة بتانا للثقافة والنشر. القصيدة الأولى بعنوان في مديح الضجيج، كتبتها في فبراير 2019 أيضا في القاهرة. تحدثت عن ضجيج مدينة القاهرة وضجيج كل المدن. في مديح الضجيج، لست وجعي الذي يلاحقني، ولا وجهي الذي لا تراه إلا المرايا العمياء. لست دفتر تأملاتي وأسئلتي التي تجلدني، ولا سلة الرسائل التالفة التي حاولت كتابتها لعشيقاتي. لست معبري الذي يردني إلي، ولا الأغلال التي تحاول نفيي إلى حيث تنفي الكآبة واللهفة إرثيهما. فمن تظن نفسك أيها الضجيج؟ تحاول إقناعي بأنك تحبني فتراودني عن نفسك كامرأة شقراء تداهمني وتهدمني وتتركني أنقاضا وركاما. تحاول رفدي بما لديك من شجن كامرأة خلاسية تعتبرني عشيقها الذي هجرها إلى غيرها. تفتح أحضانك لي كامرأة منكوبة تواسي وحشتها ووحدتها، فتغدق الفرح والأمل على العابرين بها. فقل لي، من أنت أيها الضجيج؟ هذه اللحظات المكتظة بالسنين والسنوات المترعة بالخواء تريد محاصرتي بها. تلك النسوة التي تلقي بهن في دروبي ويستدرجنني إلى كمائنهن، هن بناتك وقرابينك. تريد بهن إيقاعي في حبك، فمن تظن نفسك أيها الضجيج؟ أنا العابر الذي يودع الأماكن بضعة من قلبه، كبده وروحه، ويعلق ظلاله على جدران المدن كأنها لوحات. أنا الملتبس الشديد الوضوح، الهش الكثير الترحال، الحزين والكئيب السريع السقوط في كمائن وحبائل الأنثى. وهيت لك، افعل ما تراه يليق بطيشي، ودعني وتأملاتي أيها الضجيج الذي يظن نفسه جراح شاسعة للمجاز المفضي على رغبات النساء وآلامهن. القصيدة الثانية بعنوان كأس الرومي، كتبتها في بروكسل في 15 سبتمبر 2011. الزمن مختنقا يوازي أنين النار بوحشتي،
والليل قميص حيرتي. أترعه بصوتك وأتجرع الغم نهرا إثر آخر. أترعه بصلاة النحل فيرتشفني التوق إليك يا بنت خيال الشفق. أترعه بلوثات التراب فيفيض الوطن عنك وأنا حبيس طيفك الضروس يا صعقة النسرين في الكبد. أئنه فيندلق دمع البراري، أنا حطب أسئلتي وطريد ظلالي، فتعالي وتعالي وجودي بما يجود السم، واصهلي إني حرثك فقلقلي، إني نصك فدوني، إني خاتمتك فابدئي وبدايتك فانتهي، من ملء الكأس قبل اشتداد الحمى بأنفاسي. وتعالي على هيئة العاصفة بمحضك، بمشيئة الغيم نافضة عني كآبة الغربة، ساردة عني فداحة عشقك، سابرة غيب بآهاتك. وتعالي الليل مبرم معك مقتلي، والفجر مضمر بعدك مقتلي، وأنا رماد أسئلتي وعشقك. تعالي عن الحزن وتعالي، أنا رماد أسئلتي وعشقك، فتعالي عن الحزن وتعالي قبل أن تسقط كأسي من يدي.